السلام عليكم البنات، الناس اللي عندي في القناه كاملين، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. معكم سناء ركيك من قناه عالم الشيف سناء. اليوم حطيت معكم لي فينونسي بالكوك وبجوج نكهات. ان شاء الله غادي تشوفوا المقادير ونتمنى يعجبوكم وتجربوهم. بالنسبه للناس والناس اللي غادي يشوفوا الفيديو ديالي اول مره، بغيتكم تشاركوا في القناه ديالي وديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. شكرا للناس كاع اللي كيشجعوني وكاع الناس اللي داعميني ومتابعيني، كنقول لهم شكرا. ونتمنىكم ان شاء الله تجربوا هذا الفرنسي وما نطولش عليكم ونخليكم مع المقادير. البنات هادو هما المقادير ديالنا. عندنا هنايا 140 غرام ديال الكوك يكون ممتاز، وعندنا 160 غرام ديال السكر كلاصي اللي شديتهم وطحنتهم حتى رجعوا على هذا الشكل، وعندنا 80 غرام ديال الدقيق، وعندي 4 البيضات، وعندي 100 غرام الزبده اللي غادي نردها ان شاء الله نوازيت، خاصها تكون نوازيت، وعندي 100 غرام ديال الشوكولات حبيبات فيرميسيل، وعندي راس معلقه صغيره ديال الخميره. دابا ان شاء الله غنشدو هاد النواشف كاملين غادي نخلطوهم. وبالنسبه في الاول انا كندير ضروري واحد قبيصه د الملح، ضروري في الحلويات ديالي. هاد لي فينونسي ديليس فينونسي ديال الكوك. بالنسبه اللي بغى يعوض لي فينونسي ديالو هاد البودره ديال داموند، البودره د اللوز يديرها. المهم هادو لي فينونسي بالكوك راهم كيجيو بنان ولذاذ. نبغيكم تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وتشوفوا المراحل كامله ان شاء الله. البنات غادي ندير الكوك ديالي ومع السكر كلاصي اللي قلت لك شديت بقيه طحنتهم، وغادي ناخذ الدقيق ديالي غادي نحاول نخلط هاد النواشف هادو كسبق ليا قدامكم. هذه الزبده ديالنا غادي نشدها دابا ونديرها في كاسرونه فوق العافيه دوب، وغنردها نوازيت بالمفهوم بحال نحرقها، والناس بقاو مراقبينها ماشي تحرقوها لواحد الدرجه، غتبقى دوب حتى تولي نوازيت. دابا غادي نحركو النواشف ديالنا هكذايا، غادي نزيد عليهم راس ديال معلقه صغير ديال الخميره. البنات كيجيو لذاذ. بعد ما وجدت الزبده ديالي نوازيت تيكون الشكل ديالها على هكذا، كنتمنى يكون باين لكم مزيان. هذا هو الشكل. من بعد غنخليها دابا تبرد شويه وغادي نصفيها، هي كتدار في اخر مرحله حتى تنجمعوا المقادير ديالنا. النواشف هما الاولين كي قلت لكم، وغنزيد عليهم البيض، وعاد المرحله الاخرى هي الزبده. دابا البنات غادي نزيدوا 4 البيضات ديالنا اللي كنت شللتهم، ضروري نشيلو البيض ديالنا بالماء قبل ما نخدمو به. انا اللي بغى يخدم بالفوي يخدم، اللي بغى يخدم بيديه يخدم. انا كيعجبني نخدم بيديا، ولا البنات اللي بغات تخدم بالفوي تقدر تخدم. شوف فاش كترتاحوا تخدموا. انا كيعجبني اغلبيه البنات تخدم بيديه. بعد ما دخلنا البيض في الدقيق والمقادير ديالنا اللي كاين الكوكو والسكر كلاصي، كنبداو نصاوبهم على هذا الشكل هذا. دابا غادي نزيد الزبده ديالي يعني من بعد ما كنصفيها على هذا الشكل هكا البنات. وندخلو الزبده ديالنا في الخليط اللي صاوبنا. كتشوفوا البنات الشكل اللون ديالها، هذه هي الزبده نوازيت. دابا انا قسمت الخليط ديالي على جوج، ممكن نتوما تقسموه على 3 على 4 على حسب الرغبه، على حسب شنو نتوما بغيتو، على حسب الذوق.
انا قسمته دابا بالخليط ديالي على جوج، بغيت ندير غير جوج شكيلات. واحد غادي ندير فيه الفيرميسيل ديالي، وغادي نحاول نخلطها غير بالمعلقه هكذا باش ما يتهرش لينا داك الفيرميسيل ديالنا. نقص من الفيرميسيل لانني الخليط ديالي قسمته على جوج، وملي كنكون دايره ديك الكميه دوك المقادير اللي عطيتكم كنكون دايرها في شكل واحد، كندير ديك الكميه ديال الفيرميسيل كامله اللي عطيتكم. درت غير نصها، ها هو واجد. وانا كتعجبني النسمه ديال الحامض، جبت لاغوم ديال الحامض، غادي ندير شويه هنا لان كتعجبني النسمه ديال الحامض. هذا البنات ماشي ديك لاغوم اللي كناخذ ب5 دراهم، ماشي لاغوم ديال دوك 5 دراهم اللي كيعطي اللون وكيعطي النسمه، لا هذا كونسونطري مركز زوين. انا غير هاد القياس هذا راه 5 دراهم، ممكن ندير هاد القياس راه بنين وكيعطي المذاق وما كيعطيش اللون. كنحرك الخليط ديالي. دابا غادي نوريكم السيليكون اللي انا غادي نخدم به، وانتم على حسب الرغبه وعلى حسب الشكل اللي بغيتو. البنات هادو هما السيليكون اللي انا كنخدم بهم دابا، واختارت ندير هاد التشكيلات. وانتم كي قلت لكم قبل ممكن ديروا الشكل اللي بغيتو. بحال هادو او متواجدين دابا، يعني صحاب المحل اللي كيبيعوا داكشي ديال الحلويات الصلعبانه ولا داكشي موجود بكثره. انا كملت المولات ديالي بجوج على هاد الشكل هذا. دابا غنديرهم في الفران. البنات بالنسبه لي فينونسي ديالنا ديال الكوك، راه ملي كنبغيو نطيبوهم كنديروا عليهم واحد بابي كويسو كما غادي نوريكم دابا، وغادي نديرهم في الفران مع كيتنفخوا. من ما نحلوا الفران نطلوا لقيناهم تنفخوا، نحاولوا نهبطوهم هكا بيدينا باش يرجعوا يعاودوا يشدوا الفورمه ديال المول ديالنا. كما البنات كنحطوا على هذا الشكل هذا هكا، وغادي دابا نديرو في الفران، وان شاء الله من نخرجوا غادي نوريكم الشكل ديالو طريقه الزين. وهذا هو الشكل ديالنا ديال لي فينونسي بالكوك اللي سميتو بلاغوط الحامض. هو تا هو درتو في المول. ان شاء الله غادي ندخلوا الفران، وملي خرج تا هو تشوفوا الشكل ديالو وطريقه الزين ديالو. تبعوا معنا الفيديو. وكي قلت لكم البنات ما تنساوش ما ديروش ليه شي بابي كويسون وعليه شي حاجه باش ملي يتنفخ ما يخرجش، لانه هما كيتنفخوا كيعطيو واحد الفوليم باش. ومره نطلعوا عليهم كي قلت لكم ونهبطوهم هكا صبعنا ونقادوهم على الفورمه ديال السيليكون ديالنا. وبالنسبه للسيليكون البنات لكم الاختيار، وبالنسبه لاغوم حتى هي ليكم اختيار تنوعوه باش بغيتو. وكي قلت لكم قبل في الاول الفيديو لي فينونسي ممكن ديروهم حتى بالبودر داموند اللي هي متواجده حتى هي في السوق موجوده مطحونه، او نجيبوا اللوز ديالنا ونفسخوه نديروا ليه الماء سخون ونفسخوه نخليوه ينشف ونطحنوه. البنات هذا هما لي فينونسي ديالنا، غادي كيخرجوا كي قلت لكم، وغادي نكملوا معكم الفيديو. هانتوما هذه الطريقه ديالهم، كنحط عليهم بابي كويسون، كنفرشوا عليهم هكا تنخشي في الفران. كندير هكذايا. دابا غادي نخليهم يطيبوا 12 دقيقه ونجبدهم. هما من خرجتهم من الفران خليتهم حتى بردوا، كيخرجوا بواحد السهوله تبارك الله. هانتوما البنات والشكل ديالهم، كيقلب المول ديالي هكا كيسهل عليا نحيدهم. هذا هو الشكل ديالهم. البنات ضروري خصكم تخليوهم يبردوا في المول ديالهم حتى يشدوا راسهم، يشدوا الفورمه ديال السيليكون ديالهم ونحطوهم. البنات انا حضرت الكاناش ديالي، انا غادي نفينيهم بالكاناش، وانتم اختيار لكم باش ما بغيتو ديروا شي كريمه الشوكولا ولا اللي بغيتو. انا درت الكاناش، ها هو باقي سخون دابا كيبرد. درت فيها البنات 100 غرام ديال كريم فريش، ودرت 200 غرام ديال الشوكولاط اسود غيش باش نحصلوا على كاناش. درت الكريمه ديالي حتى دفات فوق النار، وزدت عليها شوكولا غيش 200 غرام. عندنا
100 غرام ديال الكريمه، كنزيدو عليها 200 غرام ديال الشوكولا غيش. بالنسبه للبنات اللي بغات دير كالا، اللي بغات دير على حساب الموجود وعلى حساب اللي كاين في الدار، ولا لا بغيتي تجيك شي مذاق وبغيتي تجي هو نخدموه بشوكولا غيش، كيعطي مذاق وكيعطي شي حاجه اللي هي راقيه، لا في المذاق لا في كلشي. البنات دابا نخرج لي فينونسي ديالي من المول ديالهم، وغادي ان شاء الله نتبع معكم الطريقه ديال التزيين. البنات هو الشكل الثاني من خرج من الفران، تا هو خليته برد وكيجي على هذا الشكل هذا، كيجيو اسفنجيين، كيجيو زوينين البنات. بحيدهم من المول حتى همايا، نتبعوا الطريقه ديال التزيين. نتوما البنات من بعد ما وجدت الشوكولاته ديالي غادي نبقاو نزينو على هاد الطريقه. بعد ما كندير الشوكولاته ديالي هنا كاناش، سمحوا لي انا جبت هادو الحجيرات الشوكولات ومع شكل صمات هكذايا، ولا حجيرات كله كيفاش كيسميهم، كنزين بهم. راه عندهم مذاق زوين البنات، كيجيو حتى في المنظر راقي. ممكن تكتفيو غير بالكاناش، ممكن تكتفيو غير بهاد الحجيرات ديال الشوكولات. انا درت عليهم واحد اكاجو، نتوما لكم الاختيار. ممكن البنات تكتفيو غير بالكاناش اللي صاوبتو كيكفي، غتعمروها من الوسط ديالها بالكاناش هكا وتخليوها على هاد الشكل، ولا ديروا الكاناش وديروا غير الحجيره، المهم على حساب اللي متواجد عندكم البنات. راه فيهم لوينات زوينين، فيهم الاسود، ممكن ديروا لوزه، من الاختيار تيبقى لكم البنات. غنكمل هاد الحبات اللي عندي وغادي نوريكم الشكل النهائي باش ندوزو ان شاء الله لهادو اللي منسمين بالحامض، اللي فينونسي اللي منسمين بالحامض. غادي نزينو هادو اللي منسمين بالحامض. انا درت هنا الناباش والكليكوز ودرتهم فوق النار في واحد الكاسرونه، بعد ما بداو يغلاو زدت عليهم لاغون ديال الحامض سيترون. دابا غادي نزين بهاد الطريقه. من بعد ما عمرت الحفره ديالتي درت فيها هاد الحجره ديال الشوكولات. انا كاقتراح قلت نزيد واحد الحبيبات من الشوكولات ابيض، ممكن نتوما تكتفيو بديك الحجيره. الزين تيبقى على حساب الذوق وعلى حساب الاختيار، ممكن تخليوه غير هكذا. نتوما البنات ليكم اختيار. البنات انا شديت وحده درت فيها الكاناش اللي كنت صاوبت، ودرت فيها اكاجو، واحد اللوزه اللي سبق لي وحمرتهم في الفران. هذا هما الشكل ديالهم. دابا غنكمل هاد الكميه اللي عندي وغادي نوريكم الشكل النهائي ديال لي فينونسي بالكوك منسمين. وحده منسمه بالشوكولات وحده فيها الحامض. الناس اللي معايا في القناه كاملين، هذا هو الطريقه ديال الزين اللي انا درت، وانتم لكم الاختيار. نتمنى يعجبكم هاد عده الطرق ديال الزين اللي وريتكم، وانتم راكم تبارك الله كلشي ولا حداك وكلشي ولا كيبدع. الابداع لكم واختيار ديال الزين ديال لي فينونسي ديالكم، اختياركم باش ما نطولش عليكم. شكرا، وكنبغي نشكر كاع البنات اللي كيشجعوني واللي كيكتبوا لي في لي كومونتير، حتى الاولاد حتى هما الاصدقاء ديالي والمعارف ديالي والناس اللي ما تنعرفش، كنقول لكم شكرا بزاف. ونبغي اللي غيشوف الفيديو ديالي اول مره يتابونا عندي ويدير جيم ويضغط على الجرس باش يوصلوا دائما الجديد. شكرا لكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. ما تنساوش تشجعوني.